عليكم؟ بخير. ايوا البنات، سمحوا لي الا غبت عليكم ولا هذا سميتو ما كنتش. المهم راني ما كنتش هنايا، راني كنت مسافره، عاد جيت البنات. المهم البنات، انا غادي نبدا معكم ان شاء الله، باذن الله ان شاء الله. وراني توحشتكم البنات، توحشت هضيرتكم، توحشت كلشي. ايوا المهم البنات، غادي نشارك معكم واحد الكيكه ان شاء الله باذن الله. واحد جوج بيضات، واحد جوج خمارات، واحد جوج ديال دانيت. انت تتشوفوا. المهم هاد دانيت هادي غندير منها جوج، وجوج ديال الزيت، وجوج ديال السنيده، وجوج الزيت، وجوج الحليب. من هادو العبار ديال هاد الدانيت هذا، هاد العبار ديال هادو باش غنعبر الزيت ونعبر الطحين ونعبر كلشي. المهم بسم الله، انا غادي نبدا قدامكم ان شاء الله يا ربي. واحد قريصه د الملحة ان شاء الله، بسم الله يا ربي، بسم الله. واحد جوج بيضات، تتجي واحد الحلوة تتجي زوينه، واحد الكيكه تتجي زوينه، ما نقولكمش البنات، بسيطة ولكن تتجي زوينه. بسم الله. يلا البنات، واحد جوج كيسان الزيت، السنيده، بسم الله. جوج، بسم الله. بسم الله. المهم تنخلطو كلشي مرة. وكي درتو البنات، كي درتو مع هذا البرد هذا، ياك مزيانين هانيين؟ كي بقيتو شوية؟ الحمد لله. كي بقيتو مع هذا الجو، مع هذا البرد؟ المهم والله الا مشينا يا البنات، مشينا لبلمين، الدنيا سخونة تما، ما حسيناش بهذا البرد كاع اللي كاين هنايا. فاش جينا والله الا عاد حسينا بالبرد، من هو راه كاين البرد. وقلميم تبارك الله الدنيا غزاله وسخونه، ما حسيناش كاع بهذا البرد هذا. ومنين جينا لهنايا لقينا الله يستر، ما نقول لكمش البرد لا قياس. اي والله يرحمنا من عبده، الله يرحمنا ويعطينا على قد النفع يا ربي. بسم الله. نديرو البنات هذاك تيجي مزيان، نشوفو كي كنخلطو كنشوف على حسب. تنغربلوها البنات كما كتشوفوا. نعبرو عاود جوج كيسان ديال الطحين، بسم الله. البنات تنزيدو الثالث، المهم البنات، راه تتهز لنا جوج ثلاثة الكيسان ديال الطحين. الكيكه هذه كتجي زوينه، غير ثلاثة الكيسان ديال الطحين ديال la nappe ديال هادو، ها غير ثلاثة الكيسان ديال الطحين ديال هادو. انا كنوريكم باش تجي المقادير كلها تجي قبوضه هكايا باش تجي مزيانه. هانتوما البنات كي كتجي، هذا هو القوام ديالها. والله الا سمحوا لي البنات، كنت غندير بلا خمارات. كل ما درت في جنابي كاع ما نديرها، نسيتها. المهم جوج خمارات البنات. بسم الله. ها هي اللاطه ديالنا البنات كما كتشوفوا، راه دهناها بالزبده ودرنا لها شوية ديال الطحين كما تتشوفوها. بسم الله. صافي البنات، ها هي الحلوة ديالنا كما تتشوفوا. المهم انا غادي نطيبها وغادي نزيد البنات، غندير الشكلاط باش ندير في ديك الكيكه اللي صاوبت قبيلة. بسم الله. تديروا في حمام مريم تتيدوب. بسم الله. ندير شوية، نديرو معاه شوية الزيت شوية. كيكة ديالنا. بسم الله. البنات غادي نزين بداك الحبيبات ديال الشوكولات نتوما تتشوفوا، نتوما اللي عندكم تزينوا به زينوا به، ماشي هو المشكل، اللي عندكم في الدار زينوا به. صافي البنات، هذه هي الحلوة ديالنا كما تتشوفوا. انا نوريكم الكيكه اللي صاوبنا دابا. بسم الله. انا نوريكم. بسم الله. جات الكيكه ديالنا. نتوما شفتوها المقادير ديالها ساهله، غير جوج بيضات راكم عارفين، وشو تبارك الله ما شاء الله كيفاش طلعت. هانتوما البنات بصحتكم وراحتكم. ايوا البنات ديروا لنا شي الجيمات ديالكم وديروا لنا الى عجباتكم البنات، بالصحة والراحة.